السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا كاملين على خير وبخير، واسمحوا لي على الغيبه اللي طولت فيها شويه. فعلى فيديو ديال اليوم لا كريم بغولي او الكريمه المحروقه. فنبداو على بركه الله. تشوفوا معايا طريقه التحضير والمقادير. فاول حاجه بديت بها وهي الفاني. استعملت الفاني الطبيعيه، تقدروا تستعملوا سكر الفاني او لوغوم ديال الفاني. فاللي غرضي به هو داك الحبيبات اللي كيكونوا في القلب ديالها، كنحلها بالموس وكنسرم مزيان كيف ما غادي تشوفوا معايا باش ناخذ داك الحبيبات اللي كيكونوا في القلب ديالها. في كاسرونه كندير الحليب لا كريم، وغادي نزيد داك العويد ديال الفاني باش يزيد يتنسم داك الحليب ولا كريم. غنحط الكاسرونه فوق البوطه باش يسخنوا. في زلافه كندير 5 ديال صفار ديال البيض وبيضه كامله. غندير السكر، الفاني، وغادي نحركهم مزيان حتى يتخلطوا مزيان مزيان مع بعضهم. غادي تكون داك الحليب ولا كريم سخنوا، فغادي نكب نص ديال الكميه على البيض، وغادي نحرك. غادي نولي نضيف الكميه اللي بقات، وغادي نحرك مزيان مزيان حتى يتخلطوا مزيان مزيان مع بعضياتهم. ففي بلاطو اللي يدخل الفران فكنحط هكا زليفه حتى هما اللي يدخلوا الفران، كنعمرهم. وغادي نعمر البلاك ديال او البلاطو بالماء حتى يتنصوا داك الزليفات بالماء، وغادي ندخلهم على درجه حراره 160. فهذا هو الشكل ديالهم. فخداو الوقت ما بين 45 حتى ل 50 دقيقه هكاك. فتقدروا تقدموهم غير هكا، ولا بغيتو تزيدوا السكر البني من الفوق او السكر الابيض، وبالشاليمو هكا تذوبوا داك السكر. فمن بعد ملي كتدخلوهم للثلاجه كيبردوا، كتكون واحد الطبقه كتكون قاصحه من الفوق ديال الكراميل. ديك الساعه اللي بغيتو تقدموهم غير هكاك، او ديروا هاد السكر من الفوق وتذوبوه بالشاليمو، او تردوه للفران يذوب. فكندخلهم بطبيعه الحال الثلاجه حتى كيبردوا، ومن بعد كناكلوهم بالصحه والراحه. نكون وصلنا التالي ديال الفيديو، وهذا هو الشكل ديالهم. المقادير كيف العاده غادي تلقاهم لتحت في صندوق الوصف. ونلقاكم على خير، والفيديو جديد ان شاء الله. نلقاكم على خير.